اخوان، واحد القضية خصكم تردوا ليها البال. نقدر نقول لكم بلا 90% ديال l'arnaque اللي كيدور في فرنسا كامل كاين في هادشي ديال التقلاب ديال les logements. بغيتي تجي لفرنسا ومازال ما لقيتيش فين غتسكن، هاد الفيديو هذا غادي نوريك les techniques اللي خاصك دير باش éviter انك تمشي تبات في l'hôtel اللي غالبا كيكون. What's up brothers and sisters، فيديو جديد في الانستغرام. شحال من واحد قال لي عفاك هضر لينا كيفاش نلقاو ال logement، راه كاين اللي تقبل كاين اللي هذا ومازال ما لقينا والو، ودابا شهر 5 وباقا 6 7 باقا شهرين، وكاين اللي مازال ما لقاش وكاين اللي مازال ما عرفش كيفاش اصلا انه يقلب. غادي نعاونكم l'expérience ديالي متواضعة جدا في هادشي ديال التقلاب ديال les logements، وغنقول لكم شنو غادي تقدروا ديروا باش augmenter la chance ديالك. خاصكم تعرفوا بان باش تلقى logement في فرنسا راه ما ساهلش، surtout المدن الكبار منهم باري، مارسيل وليون وقيس على ذلك ونيس، وكاين حتى شي مدن اللي صغار زعما ما كبارش بزاف وصعيب انك تلقى فيهم ال logement. وإلا لقيتي ال logement مول الدار ما كيبغيش يكري لك حيت كيكون عنده بزاف ديال les dossiers، و bien sûr دارو هذيك ما غاديش يعطيها لشي واحد اللي ما عندوش les garants صحاح، donc غادي يختار هذاك اللي غالبا خدام. و des fois راه سمعت في باري كي تكون خدام وخاصك حتى ال garant حتى هو، وخاصك توريه ستة زعما 6 mois ديال ال salaire ديالك، وخاصك تكون CDI وما خاصكش تكون période d'essai. ما بالك بواحد التلميذ باقي في المغرب، باقي حتى اصلا ما حطش رجليه هنايا في فرنسا، كيفاش بغيتيه يلقى هاد الكرا؟ المهم ماشي خلطه سحريه، خلطه سحريه اللي غنعطيك، ولكن هاد المراحل اللي تبعتيهم كتكبر la chance ديالك باش انك تلقى ال logement. خصكم تعرفوا en général كاين deux types، زعما en général حيت راه كاين بزاف ديال les types، كاين deux types ديال ال logement. كاين ال CROUS، ال CROUS راكم عارفينه، هو بحال قلتي الحي الجامعي ولا دوك les chambres ولا les petits studios اللي كيكونوا تابعين لل CROUS اللي هو تابع للدوله، يعني بحال الحي الجامعي اللي غالبا كيكون رخيص. وكاين ال privé، privé هو انا عندي دار بغيت نكريها كنحطها في des plateformes، كيجي واحد كي contacter ني كيقول لي عافاك انا étudiant هذا بغيت هذيك الدار ديالك كنكريها ليه. Donc voilà هذا هما les types. كاين اللي كيلقى ال CROUS، يعني احسن حاجة هو انك تلقى في ال CROUS، وكاين اللي ما كيلقاش في ال CROUS حيت la demande كبيرة وكيلقى في ال privé. حيت خصكم تعرفوا بان ال CROUS ديما كيسبق عاوتاني هذاك اللي هضرنا عليه ديك المرة، الانسان اللي عنده la bourse، اللي عنده la bourse كيعطوه زعما كيعطوه la chambre نيشان، يعني ما كيصدعش راسو. هاي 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 هاي، انت اي حاجة ديها. حيت عارفينو بلا boursier وعنده الفلوس باش يكري. ملي كيكون شي واحد ماشي boursier كيبقى في la liste d'attente وخصو يتسناو هذا وهذا. نبداو ب privé، بصراحة نبدا بال CROUS هو الاول ومن بعد ال privé. زعما الا ما لقيتيش في ال CROUS، ال CROUS كما عارفين راه غادي نخلي لكم lien كيفاش كتدفع وفين غتدفع. Je pense بالنسبة للمغرب، ماشي بالنسبة للمغرب، بالنسبة les étrangers كاملين كيبداو في شهر 7 je pense، تما فين كتبدا ديك la période ديال الدفع كتبدا في شهر 7. المهم تنتاكد غنخلي لكم lien. ال CROUS راه ال dossier راه ساهل، ديما passeport ديالك، la lettre d'acceptation زعما فين ت accepter تي، و garant. هاد ال garant من الاحسن يكون كيسكن في فرنسا، يعني ملي كنقولوا garant راه خاصو يصيفط لك كاع الوراق ديالو، خاصو يصيفط لك fiche de paie ديالو، خاصو يصيفط لك les relevés bancaires ديالو، فين خدام مثلا، attestation de travail داكشي. المهم كاع الوراق اللي كيبينوا بان داك الانسان راه خدام وقادر يخلص الكرا عليك si jamais انت ما قدرتيش تخلص، يعني هو ال garant، يعني هو فين غيشدو الى شي نهار الكرا ما تخلصش. يعني ماشي ضروري يكون كيجيك شي حاجه، يقدر يكون غير شي واحد كتعرفو، صاحب العائلة ديالكم، ولا شي واحد كتعرفو وعرفو لك شي واحد اخر عمرك تلاقيتي معاه، يقدر يدير لك garant. غير هو خصو يبغي، حيت اغلبية ما كيبغيوش زعما يصيفطوا هاد les documents اللي شوية sensibles، حيت راه كتشوف ليه شحال عنده حتى في البنكه حتى في زعما خصو نيت يكون كيعرفك مزيان باش انه ي accepter انه يكون garant ديالك. Donc voilà كتدخل le site ديال ال CROUS، كتقاد le compte ديالك. كاين واحد اللعيبة ديما كيسولوني عليها، l'INE وقيلا هو l'identifiant national étudiant. هاد النمرة هادي بحال قلتي هو رقم طالب، ما كيكونش عندك انت فاش يلاه جيت كتجي لفرنسا، كيكون غير عند الكور ولا الناس اللي déjà قراو هنايا. étrangers وقراو هنا كيكون عندهم هذيك النمره. انت ما كتكونش عندك، راه كت cocher بلا ما كانش عندك. Voilà، كتعمر les informations ديالك، فين كتسكن، شكون هو ولي الامر ديالك، الاب ولا الام ولا خوك ولا I don't know. كتعمر هذاك les informations اللي عاديين انت تكون عارفهم. من بعد كتوصل للبلاصه ديال ال garant. كما قلت لكم، يا اما garant، يا اما اللي ما عندوش garant كيدير واحد اللعيبة اللي كتسمى Visale. Visale شنو هي؟ هي تابعه لواحد الشركة سميتها Action Logement اللي غالبا تابعه للدوله، ما متاكدش. Mais هاد Visale شنو هي بالنسبة للناس الطلبة اللي ما عندهمش ال garant؟ كتقول لك انا غادي ندير لك la garantie، donc si jamais وقع شي مشكل ولا شي حاجه، Visale هي اللي بين قوسين كتكلف لك بالكرا ديالك. Donc voilà، هاد Visale حتى هما كذلك كتدخل لل site ديالهم، كتدفع les documents ومن بعد كيقبلوك. ملي كيقبلوك راه كيصيفطوا لك ديك la garantie، وانت هذيك الورقة ديال ال garantie راه كتحطها في ال CROUS comme quoi voilà ها هو ال garant ديالي. ومن بعد كيشوفوا، كتسنى في la liste d'attente الى قبلوك ولا. Je pense حتى كيقبلوك عاد كيقول لك c'est bon، راه لقينا لك chambre ولا شي حاجه، يلاه دابا دير لينا ال demande ديال عطينا ال garant ولا دير لينا Visale. Donc هاد les deux صافي. من بعد انت فاش كتدفع ليهم، si jamais ما لقيتوش Visale، دخل لجوجل وكتب Visale alternative، يعني شنو الا ما كانش فيزال شنو نقدر ندفع. راه كاين واحد ال site اخر، والله ما عقلت شنو سميتو، Visa OK ولا شي حاجة بحال هكا. Donc ماشي غير Visale اللي كاين، ولكن Visale هو اللي معروف وهو اللي كنت درت حتى انا. نعاود لكم كيفاش انا لقيت ال CROUS. Donc voilà، كتقاد هادشي كامل من المغرب وكتصيفطو، وفي الاخر ان شاء الله ملي كتجيك la réponse راه كيصيفطوها لك، كيقولوا لك voilà راه لقينا لك واحد la chambre. Les chambres en général كتكون فيهم 9 mètres carrés، صراحة قضية الغرض، فهمتي، فيها الدوش ديالك، الطواليت ديالك وبيت ديالك. داكشي راه صغير، 9 mètres carrés راه صغيره، ولكن قضية الغرض وباش زوينه. كيكون داكشي رخيص و la CAF راه قلت لكم ما بقاتش وداكشي، ولكن كيبقى داكشي رخيص، فهمتي. زعما si jamais كاع تبدل القانون ورجعوا la CAF مزيان، ما رجعوش راه déjà داكشي يكون رخيص، surtout في المدن الكبار، حيت راه الكرا غالي بزاف. واخا تبغي كاع تلقى الكرا في ال privé، راه surtout الناس اللي كيمشيو لباري نيشان، ما عرفتش الصراحة كيفاش كيديروا ليها، mais راه زعما الاغلبية كيمشي عند شي واحد كي dépanner عنده بين ما لقى الكرا في شي بلاصة اخرى. Donc voilà، دابا هضرنا على ال CROUS، غنخلي لكم les liens ديالهم. ادخل تقيد، تكري compte ديالك، داكشي facile، زعما ساهل، زعما ما تحتاجش انك تصدع راسك بهم. غنمشيو دابا لل privé. بالنسبة لل privé، كما قلت لكم، هو انهم دار ديال واحد الانسان حاطها باغي يكريها، فهمتي، كيحطها في des plateformes بحال Le Bon Coin، بحال SeLoger وهذا. وبغيتكم تبقاو حتى الاخر ديال الفيديو حيت غنعطيكم واحد النصيحه، الا ما درتوش بها فلوسك غادي يمشيو لك. يعني بنادم راه بعقلو ما عرفت شنو وهادي وكذا، كيجي لهنا كيمشي ليه ديالو. واحد الحاجة اللي الصراحة انا كنقول الغلط ديال التلميذ ولا ديال هذاك اللي جا، حيت كاين شي حوايج، شي ممارسات، فهمتي، لا يس كي. و déjà درت التحذير شحال من مرة، وقيلا درتو في شي فيديو ودرتو في الانستغرام، كنقول لهم الدراري ناس حضيو راسكم، راه هنا l'arnaque راه طالع بزاف. انت داكشي ديال المغرب، هنا راه l'arnaque، حيت كلشي كاين اللي كيجي مسكين عنده النية ديال ان الناس مزيانين، ما كاين لا مزيانين لا والو، حيت اصلا هذوك اللي كي arnaquer وك اصلا ما ساكنينش في المغرب، في فرنسا. انا نجيكم ال détail، نهضروا على ال privé باش ما نقصش الموضوع الاخر. ال privé سهله، كتدخل لوحده من هاد les plateformes اللي غنخلي لك هنايا، كاين Le Bon Coin، كاين SeLoger، كاين Bien Ici je pense، كاين Locavize. هادو كتدخل ليهم كتقلب، voilà، كتقلب كتشوف هذيك واش قريبه للبلاصه فين بغيتي كذا، واش الثمن مسلكك، واش هادي واش هادي واش هادي. المرحلة الاولى لقيتي ال logement، voilà هاد ال logement على قدي في 14 15 mètres carrés، 20 25، اللي لقيتي اللي انت قاد انك تخلصو بدون مشاكل. Voilà، التصاور زوينين هما هادوك، l'annonce ما كتبانش شي حاجة في شكل، حيت ديما ملي كتبان لكم شي حاجة زوينة بزاف ورخيصه بزاف راه arnaque، هربا معلم. الا بانت لك شي حاجة فيها واحد le prix لا علاقة ليه بال prix اللي كاين في ال marché، مثلا لقيت واحد ستوديو 25 mètres carrés ديال 400 euros، alors que خوتو بحالو ولا كفس منو دايرين 800 كاملين، donc هذاك راه arnaque، راه باينه، فهمتي. عند رخصو تخلي نصو، هنا تخلي كلشي ماشي نصو. Donc هنايا بالنسبة لل privé، كما قلت لكم، حيت نتوما كاينين في المغرب ولا كاين في شي دولة اخرى. هذاك مول الدار كيبغي ضروري شي garant يكون مزيان، وغالبا كيبغي garant يكون في فرنسا، وكيبغيك انت يكون عندك des revenus، و كيبغي يعني واحد le dossier اللي complet. Bien sûr انا داري ما يمكنش نعطيها لواحد انا شاك فيه واش غي واحد النهار يقول لي لا، ما بقاش عندي باش نخلص ولا شي حاجه، alors que عندي des dossiers اخرين اللي مزيانين وبين قوسين des Français اللي كاينين تما. علاش نقبل واحد étranger؟ زعما باش نكونوا واضحين، فهمتي؟ انا علاش غادي نثق في واحد étranger alors que ما نثقش واحد فرنساوي اللي حدايا هنا وعنده garant هنايا؟ Donc ديما قلت لكم خاصكم تدبروا على شي garant يكون هنايا وتبينوا بان راه عندكم واحد le montant غادي تبلوكيوه. هادشي كامل تقادو بواحد ChatGPT، واحد la lettre زوينة تشرح ليه، قول ليه راه كنقلب على الكرا هادي، قالت لي واحد la lettre اللي غادي نصيفط لهذاك ال propriétaire باش نقول ليه راه بغيت نكري، وها هما المعلومات ديالها. قالت لك واحد la lettre زوينة وبان راه عندك غادي تبلوكي واحد 9 المليون اللي هي l'équivalent ديالها في l'euro هي هادي وهذا وهذا. وراه الناس راه عارفين، les étudiants زعما اللي كيجيو من المغرب ولا من دول اخرين راه عارفين بلي كاين هاد الطرق. غير انت شرح هاد الشيء اكثر لهذاك ال propriétaire باش كت augmenter la chance ديالك انه يقبل لك ال dossier ديالك. وبين قوسين كاينين les propriétaires اللي كيقبلوا Visale، كاين اللي ما كيقبلوش، كاين اللي كيقبلوها، فهمتي؟ كاين اللي كتقول ليه voilà راه عندي garant Visale يقدر يبغي، فهمتي؟ يعني تقدر ت mentionner ليه هادي حتى هي. Donc انت اش غادي دير؟ ديما غادي تقاد واحد ال PDF، غنوريك كيفاش تقاد ال PDF ما عرفتيش، فيه كاع les documents ديالك، وديما هذا ال dossier خليه عندك وبقى تصيفطو les propriétaires، صيفط لهذا، صيفط لهذا، صيفط لهذا. دير شوف، غتشد واحد ال Word وغادي دير ajouter une image، وغادي تشد ال passeport ديالك وغتحطو هو الاول، من وراه غادي تحط l'acceptation ديال l'école ديالك، غتحط l'attestation de ressources، هذيك l'attestation de blocage اللي فاش كتبلوكي الفلوس، غادي تحط les documents ديال les garants اللي عندك، ولا غادي تزيد l'attestation ديال Visale من التحت. دابا ها هو عندك fichier Word فيه كاع التصاور، فهمتي؟ ما تزاحمش كلشي في page وحده. دير مثلا كل page دير فيها جوج ديال les documents. مثلا page الثانية attestation de blocage راه هي déjà A4، غتخليها بوحدها، فهمتي؟ Avec un petit titre، مثلا attestation de blocage tac، passeport tac. انا ما كنبغيش ندخل في الديتاي بزاف ولكن باش تفهموا. من بعد غادي تمشي لواحد اللعيبة سميتها exporter، كتكون لهاد الجهة على اليسار ديالك، exporter وكدير as PDF، صافي كت exporter PDF و c'est bon، كيبقى عندك هذاك le fichier PDF وغتكتب عليه مثلا dossier location ولا شي حاجة location. المهم غتكتب عليه شي حاجه، فهمتي؟ بان راه ال dossier ديالك باش انك كتقلب على الكرا، وهو اللي غتبقى تصيفط هذاك سميتو، plus une lettre كتكتبها نيشان في l'email. Voilà انا راه étudiant، غنقول لكم شنو تقدروا تكتبوا. Voilà تقدر تكتب ليه في l'email، voilà حيت في دوك les plateformes كيكونوا حاطين لك l'email ديالو ولا SMS. SMS صراحة من المغرب ما تقدرش تصيفطو à part في شي حالات، mais تقدر مثلا تكتب ايميل نيشان، و des fois تقدر تعيط نيشان. غتشوف شي واحد Orange ولا اتصالات ولا سميتو، غادي تشارجي ديك ما عرفتش كتسمى ال roaming، يعني تقدر تعيط من المغرب لفرنسا. انا زعما درتها شحال من مره. كتعيط ليه نيشان النمره، كتقول ليه voilà راه c'est un numéro marocain، راه عافاك راه لقيت l'annonce ديالك، راه انا étudiant étranger marocain وتقبلت في l'école X polytechnique، وعافاك لقيت l'annonce ديالك وبغيت نصيفط لك، الا بغيتي نصيفط لك في l'email ال dossier ديالي كامل نصيفطو ليك، je suis disponible pour échange وهادي وهادي. يقدر يكمل معاك الهضره، يقدر ما يجاوبكش، حيت des fois كيشوفوا النمرة ديال شي بلاد اخرى ما كيجاوبوش. Donc ديما بدا ب l'email هو الاول au même temps، فهمتي؟ L'email plus سميتو، وحط ليه هذا، قول ليه voilà انا étudiant هذا غنجي في هذا الشهر فلان فلاني وهذا، voilà راه عندي ال garant كاين تما، راه sinon راه عندي Visale. المهم قالت واحد l'email صغيور ما يكونش كبير وصيفطو ليه، وهو راه يقدر يجاوبك، فهمتي؟ يقدر يقول لك voilà راه OK راه disponible وهذا وهذا وهذا. ولكن انا نجيكم من الاخر اخوان، واحد القضية خصكم تردوا ليها البال. نقدر نقول لكم بلا 90% ديال l'arnaque اللي كيدور في فرنسا كامل كاين في هادشي ديال التقلاب ديال les logements، فهمتي؟ ملي تلقى شي واحد دابا غير وعى معايا واحد شويه، كتلقى واحد حاط واحد l'annonce، نقولوا اسيدي هذا مطور ما ناقصش ال prix، حيت الا نقص ال prix خصك انت تعيق به. لا، هذا ما ناقصش ال prix، دير لك ال prix ديال ال marché، فهمتي؟ باش يحيد عليه دوك الناس اللي هنا اللي كيشوفوا ال prix ناقص وكيصيفطوا، كيمشي لهذوك الناس اللي شوية هنايا كيفكروا واحد شويه، كيقول لك c'est bon راه تاكسبتا لك ال dossier ديالك ويلي دغيا، mais باش تريزيرفي واحد la visite باش انني بحال خصك تعطيني واحد العربون باش انني عارف كتجي، فهمتي؟ اش كتقول انت؟ اه والله الا هاوتا هادي خصني نصيفط ليه باش دغيا نقاد هذاك. كتصيفط ليه الفلوس، صافي، فهمتي؟ هنا فين كتحبس، ما كتجيش واحد غير كتصيفط ليه الفلوس صافي، تما فين كتحبس القضيه. يعني كياخذ هو دوك الفلوس وكيمشي، surtout فاش كيبقى يقول لك Western Union، شي حاجة اللي ما كيعطيكش حتى ال compte ديالو، كيقول لك صيفط ليا واحد اللعيبة ما عرفتش كتسمى، كتباع في هذوك les tabacs وداك الشيء، ما عرفتش شنو هو هذاك التخربيق، شي طريقه باش كتصيفط الفلوس ما عمرني فهمتها. هرب معلم، ما تصيفط حتى ريال. واش كاين شي واحد كيشري الحوت في البحر؟ كاين الصراحه، ولكن واش كاين شي واحد غادي يخلص واحد الدار باقي ما شافهاش، هو باقي بعيد في المغرب، ولا même كاين هنايا في فرنسا؟ واش كاين شي واحد غادي يحط الفلوس وهو باقي ما شافش الدار وباقي ما سنا والو؟ واخا كاع تمشي وتشوف الدار وتعجبك وهادي ويقول لك c'est bon راه دابا خاصك تخلي ليا لا، الفلوس ما كيتخلاوش كاش اول حاجه. ثاني حاجه، ما كنخلصش شي حاجة الا ما سنيتش شي حاجه. خاصك ضروري تسني ال bail. bail هو داك ال contrat ديال فين غادي زعما فين غادي تسكن. ما تخلصش شي حاجة انت ما خديتيهاش، سير عاوتاني وسها وخلص شغلك هذاك. حيت كنسمع شي وحدين سمعوا النصائح من عندي ولا من عند شي ناس اخرين، واخا هكا كتلقاهم كيتارناكاو. شغلك هذاك، ما عندي ما ندير لك. donc ما تخلصش شي حاجة من عندك. ما بغيتش نطول الفيديو، شرحت لكم بلي راه كاين ال CROUS وكاين ال privé وها كيفاش تكونتاكتيهم، وفي ال description غنخلي لكم les liens كاملين اللي كنعرف ديال ال privé وغنخلي لكم les liens ديال ال CROUS. دخل وقلب على راسك وحاول télécharger كاع l'application ديالهم، مثلا Le Bon Coin ولا شي حاجه، و activer les notifications باش une fois كتحط واحد l'annonce جديدة انت كتوصلك ال notif، كتصيفط ليه message انت الاول، حيت راه premier arrivé premier servi، راه هما هكا كيتعاملوا. mais انت حاول تكون réactif بالزربه، طق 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 طق، حيت راه داكشي راه كيطير. وما تزربش وما تحطش فلوس على شي حاجة ما شديتيها. هادشي اللي كاين، وراه جايين شي فيديوهات. 10 vitesse. ما تحرموناش الدراري من les likes، les likes، ها. الجويمه. les likes عشيري. الدراري. الجويمه.